هتكلم معاكم النهاردة على اقراص توسي ستوب. توسي ستوب من الاقراص المهدئة للسعال، الناس اللي عندها كحة ناشفة غير مصحوبة ببلغم. بيحتوي على مادة الليفيدرو بروبازين. الليفيدرو بروبازين دي مادة بتوقف السعال، بتوقف الكحة، بتجيب نتيجة سريعة ان هي بتهدي السعال. اي حد بيشتكي من الكحة الناشفة بتجيب معاه نتيجة كويسة، ولكن يمنع استخدامه في بعض الحالات، زي الناس اللي عندها حساسية من المادة الفعالة، الناس اللي عندها قصور شديد في وظائف الكلى، الناس السيدات الحوامل والمرضعات، كذلك الناس اللي عندها بلغم، لان استخدام ادوية تهدئة السعال في حالة وجود بلغم بيزود تراكم البلغم، وبالتالي بيزيد المشكلة وبيزيد سوء الحالة. عشان كده بنستخدمه فقط في حالات الكحة الناشفة. طريقة استخدامه ان احنا بناخد قرص واحد 3 مرات في اليوم بعد الاكل مع كوباية مية كبيرة، بيجيب معانا نتائج ممتازة جدا. العبوة بتاعته فيها شريطين 20 قرص، الشريط الواحد سعره 15 جنيه، العبوة بالكامل سعرها 30 جنيه، ومتوفر في الصيدليات المصرية.